السلام عليكم. مرحبا بكم في سلسلة جديدة من سلسلة الدروس اللي كتقدمها جمعية أجيال للإبداع والتنمية ومؤسسة الكنانة بمدينة قنيطرة. درس اليوم إن شاء الله غادي يكون لفائدة تلاميذ السنة الأولى بكالوريا وتلاميذ سنة جدع مشترك، أي مستوى جدع مشترك لجميع الشعاب، وغادي يكون على لي فيغور دو ستيل. إذا نبداو بالتعريف ديال شنو هي اون فيغور دو ستيل. بشكل بسيط هي أداة وسيلة للتعبير، سي ان بروسيدي ليتيرير، هي طريقة ديال التعبير الأدبي اللي كتبدل اللغة العادية باش ترجعها يعني أكثر تعبير، تعطيها معنى أكثر، تعطيها يعني واحد النوع ديال أسلوب جميل، أسلوب اللي يكون فيه أكثر دلالة. إذا الأنواع أنواع كثيرة، ماشي فقط هاد 5 الأنواع اللي عطيت، هناك أنواع أخرى، لكن غادي نقتصر فقط على الأنواع اللي عندكم نتوما في المقرر. إذا كيتقسموا لي فيغور دو ستيل لي فيغور دانسيستانس، يعني تعابير ديال التأكيد. كاين ثانيا دي فيغور دانالوجي، هما تعابير ديال المقارنة. كاين ثالثا دي فيغور داتينياسيون، تعابير ديال التخفيف. رابعا دي فيغور دو سوبستيتوسيون، تعابير ديال التعويض. اي خامسا دي فيغور دوبوزيسيون، تعابير ديال التعارض. هنا بغيت نشير لواحد المسألة، على أن هناك مئات التعابير، مئات الأنواع ديال التعابير، لكن حنا غنقتصروا على أهم الأنواع اللي عندنا في المقرر، واللي أصلا هي اللي كتستعمل بشكل كبير. نبداو بأول لا بروميير فيغور دو ستيل اللي كتنتمي لي فيغور دانسيستانس، التعابير ديال التأكيد، اللي هي لا غراداسيون. هنا واحد الإشارة فقط، أنني الأمثلة اللي غادي نعطي في هذه السلسلة كلها مأخوذة من لي 3 رومون اللي عندكم اللي كتدرسوا في سنة أولى بكالوريا، اللي هي لا بواط ا ميرفي، أنتيغون، اي لو ديرني جور دان كونداني. دونك الأمثلة كلها من هاد الروايات اللي عندكم في المقرر. دونك أول مثال على لا غراداسيون: j'ai 6 ans, l'année prochaine j'en aurai 7, et puis 8, 9 et 10. شنو هي لا غراداسيون؟ هي التدرج. كتلاحظوا على أن الكلمات اللي مكتوبين باللون مغاير أنهم بيناتهم واحد العلاقة منطقية، إما غتكون اون غراداسيون كرواسونت اللي هي تدرج تزايدي، ولا اون غراداسيون ديكرواسونت اللي هي تدرج تناقصي. هنا كتلاحظوا 6 6 7 8 9 10. دونك كاين واحد منطق تصاعدي هنايا في الكلمات اللي مستعملين. عندي 6 سنين، السنة المقبلة غادي تكون عندي 7، من بعد 8 9 10. إذا سي اون غراداسيون كرواسونت ولا غراداسيون اسcendante. في لا غراداسيون سي بروبر، لا تراجيدي سي روبوزون سي سور. تراجيديا هنا هذا مثال من لا بيس دو تياتر ديال أنتيغون. تراجيديا نظيفة مريحة ويعني وأكيدة. دونك كتلاحظوا على أن بروبر روبوزون سور 3 ديال لي زادجيكتيف جاو مع بعضياتهم، وعندهم كاين واحد المنطق بيناتهم، كاين واحد العلاقة منطقية بيناتهم، يعني إما علاقة تزايدية ولا علاقة تناقصية. هنا كتلاحظوا بأن كاين اون غراداسيون كرواسونت، بروبر روبوزون سور. دونك سي اون غراداسيون كرواسونت. الآخر في لو ديرني جور دان كونداني كتلاحظوا بأن الصورة ديال القصة راه كتغير لتحت باش تعرفوا المثال منين مأخوذ. جيتي إيفغ ستوبيد انسونسي، كنت في حالة سكر. إيفغ ستوبيد بليد، انسونسي بدون عقل مجنون. إذا كتلاحظوا هنا أيضا لا غراداسيون أي كرواسونت، ça veut dire بأن المعنى غادي وكيتزايد. جيتي إيفغ ستوبيد انسونسي. آخر من لو ديرني جور دان كونداني: une horrible, une sanglante, une implacable idée. دونك فكرة مرعبة، فكرة دامية، فكرة لا ترحم. دونك كتلاحظوا على أن هنا حتى المعنى غادي وكيتصاعد، غادي وكيتزايد. سي اون غراداسيون كرواسونت ولا اسcendante. دائما في لا غراداسيون مثال آخر من لو ديرني جور دان كونداني: chaque jour, chaque heure, chaque minute avait son idée. كل يوم، كل ساعة، كل دقيقة كانت عندها الفكرة ديالها. إذا كتلاحظوا على أن الكلمات اللي مكتوبين بالأحمر جور، اور، مينوت، يوم، ساعة، دقيقة، هنا كاين اون غراداسيون ديسوندونت ديكرواسونت، هابطة. يوم، اور، جور، اور، مينوت. كتلاحظوا كاين واحد الترتيب تنازلي هنا للكلمات. إذا سي اون غراداسيون ديكرواسونت. كتلاحظوا
على أن الكلمات اللي مكتوبين بالازرق شاك هنا غادي نمشيو نشوفوها من بعد سي اون انافور. دونك هنا انا اختاريت هذا المثال بالضبط باش نشير لواحد المساله على انه في لي فيغور دو ستيل تقدر تكون جمله فيها جوج ثلاثه او اربعه حتى خمسه ديال لي فيغور دو ستيل في جمله واحده. دونك هذه جمله، هذا مثال فيه جوج ديال لي فيغور دو ستيل، فيه لا غراداسيون جور اور مينوت وفيه l'anaphore chaque et chaque. آخر دائما في لي فيغور دانسيستونس اللي هو ليبربول. ليبربول هي المبالغة. دونك صيغ المبالغة ليبربول جو سونغلوتي افوندغ لام، كنت كنبكي حتى كنت غنطلع الروح، افوندغ لام. دونك هذا جملة قالها سيدي محمد في لا بواط ا ميرفي. دونك افوندغ لام سي اون هيبربول، مبالغة. دونك تعبير فيه نوع من دائما في لابواط ا ميرفي. il posait 1000 questions à ma mère، كانت تطرح 1000 سؤال على الأم ديالي. إذا 1000 questions 1000 سؤال هي c'est une hyperbole، فيها مبالغة. دائما في l'hyperbole entre alors et à présent il y a une rivière de sang، le sang de l'autre et le mien. ما بين ديك الساعات والحاضر il y a une rivière de sang، هناك نهر ديال الدم. le sang de l'autre et le mien، دم الآخر والدم ديالي et le mien. دونك هذه جملة استعملها لو كونداني في لو ديرني جور دان كونداني. دونك كتلاحظوا اون ريفيير دو سان، نهر ديال الدم، تعبير فيه مبالغة. دونك سي اون هيبربول. لي جور دان كونداني لا بورت سيت اوفرت افيك لا رابيديتي دو ليكلير، الباب تفتح بسرعة البرق. دونك لا رابيديتي دو ليكلير سي اون هيبربول. نمروا الآن للانافور. دونك دائما في لي فيغور دانسيستونس التعابير ديال التأكيد. l'anaphore شنو هي التعريف ديال l'anaphore؟ هو تكرار نفس العبارة في مجموعة من الجمل، في بداية مجموعة من الجمل. à 10 ans on est presque un homme، 10 سنين نحن تقريبا رجل، كنكون وصلت يعني للرجولة. à 10 ans on parcourt tout seul le quartier، 10 سنين يمكن لي نتجول نجري في الحي كله بوحدي. هذه جملة كنستعملها سيدي محمد في لابواط ا ميرفي. دونك كاينة عندنا à 10 ans، كاينة في الجملة الأولى وفي الجملة الثانية. دونك سي اون انافور. دائما مع الانافور دونك جملة أخرى من لا بواط ا ميرفي. je connaissais la peur، je connaissais la souffrance de la chair au contact de la baguette de cognacier. دونك كنت كنعرف الخوف، كنت كنعرف المعاناة ديال الجلد عند الاتصال au contact de la baguette de cognacier، بالعصا ديال السفرجل. دونك كتلاحظوا أن سيدي محمد استعمل هذه الجملة هذه في لا بواط ا ميرفي. استعمل فيها جو كونيسي لا بور، جو كونيسي لا سوفرانس. دونك كاين تكرار ديال جو كونيسي في الجملة الأولى وفي الجملة الثانية. دونك سي اون انافور. دونك l'anaphore دائما mes yeux ne pourront plus s'arrêter de couler، mes yeux verseront des larmes de sang. هنا كانت استعملت هذه الجملة في شي جنازة في الأحداث ديال لا بواط ا ميرفي. mes yeux ne pourront plus s'arrêter de couler، mes yeux verseront des larmes de sang، mes yeux se dessécheront et j'errerai dans les ténèbres. عينيا غادي ما غاديش يتوقفوا، ما يقدروش يتوقفوا على جريان. عينيا غادي يهبطوا الدموع ديال الدم، عينيا ما غاديش يجفوا وسأضيع في الظلمات. إذا بهذه الجملة الأولى بميزيو، الثانية بميزيو، الثالثة بميزيو. سي اون انافور. جملة الآن من أنتيغون. crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle، crois-tu que je l'accepterai votre vie. واش كتظن على انني نقدر نعيش بدونها، واش كتظن على انني نقدر نقبل الحياة ديالك. دونك جملة استعملها ايمون في الحوار ديالو مع كريون على أنتيغون. دونك ديك ايل كتعود على أنتيغون. كتلاحظوا ان الجملة الأولى بادية crois-tu، الجملة الثانية بادية crois-tu. سي اون انافور. هنا جملة في الحوار ما بين أنتيغون و ايمون. tu m'as juré de ne pas me demander pourquoi، tu m'as juré aimant، قسمتي ليا انك ما غاديش تسولني علاش، قسمتي ليا aimant. باش باديه الجمله الاولى tu m'as juré، الثانيه tu m'as juré. دونك باديه بنفس جملتين بجوج كيبداو بنفس العباره. دونك سي اون انافور. دونك جمله اخرى من لو ديرني جور. دونك pas un regard dans l'œil، pas un accent dans la voix، pas un geste dans les mains. ليست هناك نظرة في العين، ليست هناك أي أكسون نبرة في الصوت أو لكنة، ليست هناك أي حركة في اليدين. الجمل ثلاثة بادين با ان. دونك كتلاحظوا أن نفس العبارة تعاودت في بداية الجمل الثلاثة. دونك سي اون انافور.
وصلنا الآن لينيميراسيون ولا لاكومولاسيون. دونك كاين اللي تعتبر أن هناك فرق ما بين لينيميراسيون ولاكومولاسيون. لينيميراسيون ولاكومولاسيون سي لا ميم شوز. منين كتكون شنو هي لينيميراسيون؟ هي تعداد عدة أشياء اللي ما عندهمش رابط منطقي بعضياتهم. غنشوفوها في الأمثلة. ملي كتكون تعداد ديال أشياء كثيرة بزاف كنسميوها أكومولاسيون، تجميع، تعداد أشياء كثيرة. دونك dans ma boîte à merveilles, il y avait des clous, des boules de verre, des anneaux, un minuscule cadenas, sans clé, des encriers vides. في العلبة ديال العجائب ديالي كانت مسامير، كانت قطع ديال الزجاج، كانت حلقات ديال النحاس، كان واحد القفل صغير بدون المفتاح، كانت دوك اللي كيدار فيهم المداد خاويين. دونك كتلاحظوا على ان كلو، بول دو فير، انو، ان كادنا، دي زونكريي، دونك هما اشياء اللي هما مختلفه ما بيناتهم، شي حوايج اللي هي منطقيه. كون كانت مثلا كاينه علاقه تصاعديه وتنازليه ربما كنا نتكلموا على لاغراداسيون، لكن الان هما اشياء كلو، بول دو فير، انو، كادنا، دي زونكريي، دونك ما عندهمش علاقه مع بعضياتهم، تعداد عده اشياء، جرد المجموعه من الاشياء. دونك سي اون énumération. Une bonne femme parlant toujours de son jardin, de ses confitures, de ses tricots, de ses éternels tricots pour les pauvres. هذه جملة كنستعملها كريون في لابواط في أنتيغون في الوصف ديالو الأوريديس الزوجة ديالو. Une bonne femme parlant toujours de son jardin. دونك مرأة طيبة تتكلم دائما عن الحديقة ديالها، الكلمة الأولى. سي كونفيتور، المربى ديالها. سي تريكو، تريكوات ديالها. دو سي éternels tricots، التريكوات ديالها الدائمين بور لي بوفر، لانها كانت كتصايب تريكو اللي كتعطيهم كتقدمهم للفقراء. اذا كتلاحظوا جاردان، كونفيتور، تريكو، ايترنيل تريكو، كلمات، تعداد ديال مجموعه ديال الكلمات اللي ما عندهمش رابط منطقي بيناتهم. دونك جرد مجموعه من الحوايج اللي كانت تتكلم عليهم اوريديس. دونك سي اون énumération. هنا وصلنا للمثال كان جا في لو ديرنيي جور دان كونداني. دونك في لينيميراسيون دائما le soleil, le printemps, les champs, les oiseaux, les nuages, les arbres, la nature, la liberté et la vie. Shams, le soleil, le printemps Rabi', les champs, le Houkoul, plein de fleurs, مليئين بالورود, les oiseaux qui s'éveillent le matin, الطيور اللي كتستيقظ في الصباح, les nuages, الغيوم, les arbres, الأشجار, la nature, الطبيعة, la liberté, الحرية, la vie, الحياة. Tout cela n'est plus à moi. كل هذا لم يعد ملكا لي. إذن هذه عبارة كنستعملها لو كونداني في لو ديرني جور دان كونداني. كتلقاو الكلمات كثيرة تم الجر ديالها أو تكلم عليها أو جردها، يعني تحدث عليها، وما عندهمش رابط منطقي بيناتهم. كتلقاو لا ناتور، لا ليبرتي، لا في، لي شون، لو برينتون، لو سوليل. دونك سي اون énumération. الآن لي فيغور دانالوجي اللي هما العبارات أو الصيغ ديال المقارنة. أولهم وهي سهلة جدا في التعرف عليها، لا كومباريزون. Il me sortit du seau، هنا لا سين ديال لو بان مور، لا بواط ميرفي ديال الحمام الشعبي. سيدي محمد قال بأنها خرجتني من السطل. me jeta dans un coin، ألقت بيا، لاحتني في واحد الركن ديال الحمام. comme un paquet، مثل العلبة. إذا هنا سيدي محمد استعمل أداة ديال المقارنة. شكون هي؟ كان. إذا المقارنة هي أن كيكون مقارنة بين جوج ديال الحوايج أو جوج الأشياء باستعمال أداة المقارنة. الأداة اللي كاينة هنايا هي كم. شنو هي كم؟ هي مثل. دونك ألقت بيا في ركن من الحمام مثل العلبة. قارن نفسه بعلبة باستعمال أداة اللي هي شكون؟ كم، اللي هي دائما في لابواط à merveille. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. في الأيام يعني اليوم الموالي لهذه الحفلات فاش كان كيتكلم على لي فيت كانت دائما أيام حزينة. بلو تريست، أكثر حزن. هذه أداة المقارنة هي بلو. إي بلو غري، وأكثر يعني كتكون داكنة، كتكون لونها باش دائما كيتكلم على الحزن. بلو غري كو لي جور أوردينير، من الأيام العادية. إذا قارن الأيام اللي كتبع الحفلة أو الحفلات مع الأيام العادية باستعمال الأداة اللي هي بلو كو. بلو تريست كو، أكثر حزن من. هاد الحالة هذه ربما ما تكونش تلاحظوها. إذا موان كو، بلوس كو، أوسي كو. هنا عندنا واحد المثال هنا نيت
على aussi que حتى هي راه أدوات المقارنة كتعبر على comparaison. Une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. مصباح ديال الغاز مشابه. دونك حتى هادي راه أداة المقارنة. إذا عطاوها لينا identique à معناه أن لا phrase exprime la comparaison. الجملة كتعبر عن المقارنة. إذا ماشي دائما نبقاو نقلبوا على كوم. كاين tel que، كاين ainsi que، كاين identique à، كاين مجموعة من الأدوات حنا غادي نوصلوا لهم. Une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. مصباح ديال الغاز مطابق هذاك المصباح celle de notre voisine ديال الجار. أداة أخرى هنا جملة كانت جات في أنتيغون on dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'ils trouvent. هنا جملة كانت قالتها أنتيغون الكريون شبهاتو هو وشبهات الناس اللي معاه بدي شيان كي ليش تو سكيل تروف اون ديري ما تقول غير كلاب حاشاكم كي ليش تو سكيل تروف اللي كيلحسوا كل داكشي اللي كيلقاو. اذا حتى هاد اون ديري حتى هي راها اداه من ادوات لا كومباريزون. comparaison دائما il n'a jamais tant ressemblé au petit garçon d'autrefois. il n'a jamais tant ressemblé. لم يشبه أبدا ذلك الطفل الصغير ديال الماضي. إذا ressemblé لم يشبه. حتى هاد ressemblé à حتى هو c'est un outil de comparaison. أداة من أدوات المقارنة. في la comparaison هنا جملة كانت جات في le dernier jour d'un condamné. il est aussi haut que tu es bas. aussi كتعني التساوي. شفنا قبل plus que وقلت لكم moins que. Donc plus que ça exprime la supériorité, moins que ça exprime l'infériorité. هنا aussi que كتعبر على l'égalité. اللي كنبغي نقول شي جوج حوايج متشابهين كنعبر على aussi que. و aussi que كتستعمل مع les adjectifs ومع les adverbes. ما تستعملش مع الأسماء. Donc il est aussi haut que tu es bas. Donc aussi que كتعبر على la comparaison. هو طالع انت هابط. كتلاحظوا على ان الكلمه اوسي كو اللي مكتوبه بالحمر هذيك سي ان اوتي دو كومباريزون. لكن كتلقاو جوج الكلمات تما او با كلمه عالي وكلمه منخفض. اذا هذيك سي اون انتيتيز. انا غادي نشوفوها في هاد الفقرات اللي جايين. هنا عاوتاني مثال على ان هناك جمل تقدروا تلقاو فيهم جوج او ثلاثه او حتى اربعه ديال لي فيغور دو ستيل. اذا هاد الجمله فيها اوسي كو كتعبر على كومباريزون. او با جوج الكلمات اللي هما متضادين عالي ومنخفض اللي كيعطيوني لونتيتيز. غادي نمروا لا ميتافور. لا ميتافور كتشبه المقارنه كتشبه لا كومباريزون. لا كومباريزون فيها ان اوتي دو كومباريزون فيها الاداه. لكن لا ميتافور مقارنه بدون استعمال الاداه. دونك غادي تشوفوا ما mémoire était une cire fraîche et les moindres événements s'y gravaient en image ineffaçable. الذاكره ديالي كانت شمعه طريه سير عندك الشهد ديال العسل فريش طريه. اي لي موندغ ايفينمون واقل الاحداث سي غرافي كانوا كيتنحتوا الذاكره ديالي اون ايماج انيفاسابل بصور لا تمحى. اذا قارن لا ميموار ديالو الذاكره ديالو بواحد شهد ولا الشمع ديال الطري. اذا واش كاينه اداه المقارنه؟ لا. كون كان نستعمل كوم مثلا ما ميموار ايتي كوم اون سير فريش كنا غادي نرجعوا لا كومباريزون. لكن هنا ما كايناش الاداه دونك سي اون ميتافور. La vie, c'est un livre qu'on aime, c'est un enfant qui joue à vos pieds, un outil qu'on tient bien dans sa main. الحياة هي كتاب اللي كنحبوه كنبغيوه. C'est un enfant qui joue à vos pieds. هو طفل كيلعب حدا رجليك. Un outil qu'on tient bien dans sa main. واحد الأداة اللي كنقبطو في يدينا. إذا كتلاحظوا أنه قارن الحياة بان ليفر بان أونفون و ان اوتي. واش كاين أداة المقارنة؟ نو سي اون ميتافور. هاد الجملة جات استعملها كريون في حواره مع أنتيغون في أنتيغون. qu'il y a de l'air et du jour dans cette boîte de pierre. نفترض أن هناك ريح هواء ونهار في هاد العلبة ديال الحجر. دونك باش نعت باش وصف الزنزانة لا سيلول ديالو لو كاشو ديالو وصفو بأون بواط دو بيير. داكوغ. دونك قارن الزنزانة ديالو هنا بعلبة ديال الحجر. واش كاينة الأداة المقارنة؟ نو. دونك سي اون ميتافور. إذا نمروا لنوع آخر من لي فيغور دانالوجي
هي لا بيرسونيفيكاسيون. لا بيرسونيفيكاسيون هي ملي كنقبطو ان اوبجي ولا ان انيمال وكنعطيوه كنسبوا ليه صفات من صفات الانسان. دونك سي لا بيرسونيفيكاسيون. المثال اللي قدمناه من لا بواط ا ميرفي، سون برا زيرو اونتاما تيميدمون سا شونسون. قراش داك اللي كيدار فيها الماء، اونتاما تيميدمون سا شونسون، بدأ بشكل محتشم الغناء ديالو. دونك قراش ما تيغنيش. دونك هنا وكأننا نتكلموا على انسان رغم انه سي ان اوبجي. اذا هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون. الثاني دائما من لا بواط ا ميرفي على لا بيرسونيفيكاسيون. ان بيجون ديزي دي مو سي جولي، حمامه قالت كلمات جميله. حمامه ما كتقولش الكلمات. دونك هنا سي اون بيرسونيفيكاسيون باسكو البيجون سي ان انيمال. مع لا بيرسونيفيكاسيون دونك من أنتيغون، c'est beau un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. جميلة حديقة اللي ما تتفكرش في الناس. دونك ان جاردان ما تيفكرش. دونك هنا كنتكلموا على الحديقة وكأنها إنسان. c'est une personnification. Personnification, مثال آخر من le dernier jour. Les jours d'exécution, l'hôtel de ville vomit des gendarmes de toutes ses portes. أيام الإعدام، donc les jours d'exécution, l'hôtel de ville, فندق المدينة، vomit des gendarmes de toutes ses portes. تقيأ دراكيين من كل الأبواب. هنا ملي كنستعملو فومير ملي كنتكلمو على لوطيل دو فيل، لوطيل دو فيل ماشي إنسان. دونك ne vomit pas، ما كيتقياش. دونك هنا سي اون بيرسونيفيكاسيون. نوع آخر الآن من لي فيغور داتينياسيون اللي هما التعابير ديال التخفيف. لوفيميزم هو كتكون واحد الفكرة صعيبة بزاف، كتكون فكرة قاسية جدا وتنخفو منها، ما تنعطيوهاش بديك القساوة بديك الحدة ديالها. مثلا Antigone ne peut plus vivre. Antigone nous a déjà quittés tous. Antigone ما تقدرش تعيش. Antigone nous a déjà quittés tous. تركتنا جميعا. هنا باش ما يقولش بأن Antigone ديجا ماتت. دونك عوض ما يستعمل كلمة Antigone est déjà morte، استعمل ne peut plus vivre. Il nous a déjà quittés. L'euphémisme اللي هي صيغة ديال التخفيف. Ils sont lavés maintenant, reposés, ils sont seulement un peu pâles mais si calmes. الآن تنظفوا غسلوا، الآن ارتاحوا. lavés, reposés, ils sont seulement un peu pâles، شوية شاحبين. إذا هذه في نهاية أنتيغون منين استعملها كريون على ما أظن، قال بأنهم تغسلوا. كيتكلم على أنتيغون وإيمون قال بأنهم تنظفوا الآن ارتاحوا. دونك عوض ما يقول الآن ماتوا استعمل laver et reposer. donc c'est un euphémisme. نمروا الآن les figures de substitution اللي هما العبارات ديال التعويض. كيتبين من الاسم ديالهم على أننا غادي نعوضوا شي حاجة بشي حاجة أخرى. نبداو بلا بيريفراز. لا بيريفراز هي أنني كنعوض كلمة واحدة بجملة اللي كتعرفها. مثلا je me levais de bonne heure pour aller au MSID. D'accord. شنو هي الكلمة اللي كتعرف المسيد هنا؟ c'est une école coranique. donc je me levais de bonne heure pour aller au MSID. la périphrase علاش c'est une périphrase؟ لأن كاين هنا école coranique. école coranique كتعود وكتفسر ليا شنو هو المسيد. إذا ممكن نستعمل نقول مثلا je suis allé à la capitale du Maroc. donc عوض ما نقول غابة كنستعمل la capitale du Maroc. هنا كلمة مسيد عوضتها بإيكول كورانيك اللي كتشرحها. الجملة كتفسرها إيكول كورانيك سيتوي أ دو با د لا ميزون، واقعة على بعد 2 خطوات من المنزل. autour de moi rôdaient les جنون لي ديمون نوار. إذا كتلاحظوا على أن كلمة لي ديمون نوار هي جملة عبارة كتشرح لي كلمة اللي هي كلمة جنون حول المكان اللي أنا كنت موجود فيه. غودي لي جنون كانت يحوم الجن. لي ديمون نوار اللي هما جنون انفوكي بار لا سورسيير اللي كانت تتكلم عليهم شكون؟ الساحر. إذا هذه سي اون بيريفراز. دائما مع لا بيريفراز لو جون هوم افيك كي بارل لا بلوند لا بيل لو روز يسمين. دونك هنا في البرولوج بداية أنتيغون الشاب اللي كتكلم معاه الشقراء لا بيل لو روز يسمين اللي كتكلم معاه يسمين سي لو فيس دو كرايون هو ايمون. دونك ديك لو فيس دو كرايون جملة كتشرح ليا كلمة اللي هي شكون؟ ايمون. ننتقلوا الآن دائما في لي فيغور دو سبستيتيوسيون نتكلموا على لا ميتونيمي. دونك هنا باش ما يتوقعش لينا خلط ما بين لا ميتونيمي
ولا سينيكدوك. لا ميتونيمي كتعوض كلمة بكلمة واحدة أخرى اللي بيناتهم واحد الرابط منطقي، لكن هذا الرابط المنطقي حنا نشوفوه في هذا المثال. Il m'a invité à boire un verre. طلب مني نشرب واحد الكاس، بيان سور كاس ديال اتاي. Il m'a invité à boire un verre. طلب مني دعاني عرض عليا باش نشرب واحد الكاس. مزيان، واش غنشرب الكاس ولا نشرب المحتوى ديال الكاس؟ إذن غنشرب ان فيغ دو تي ولا ان فيغ دو كافي. إذن هنا هضرنا عوضنا المحتوى عوضناه بالكاس بلو كونتونون. إذن هذه هي لا ميتونيم. فيها أشكال أخرى ديال التعويض، لكن حنا اللي غنركزو عليه الآن هو on désigne le contenu par le contenant. عوض ما نتكلمو على شنو وسط الكاس استعملنا فقط الكاس. Il m'a invité à boire un verre. بحال ملي تنقولو جي مونجي مون بلا، كليت الطبق ديالي، أنا ما كليتش الترصيل الإناء، كليت اللي وسط البلا. دونك هنا كنستعمل لو كونتونون، داك الإناء اللي على برا، باش نعبر على شنو وسط منه. سي اون ميتونيم. ناخدو أمثلة. La maison dormait encore. الدار كاملة كانت مازال ناعسة. ماشي الدار اللي كانت ناعسة، الدار سي لو كونتونون. الدار هي داك لو كونتونون اللي على برا، هو اللي تيضم الأشياء الأخرى. هنا استعملنا توت لا ميزون باش نعبرو على اللي وسط الدار اللي هما لي زابيتون دو لا ميزون، سكان الدار. دونك سي اون ميتونيم. Tu penses que toute la ville hurlante contre toi. كتظني أو كتفكري في المدينة كاملة كتصرخ من موراك. المدينة ما كتغوتش. دونك هنا تنتكلمو على لي زابيتون ديال لا فيل، سكان المدينة. دونك هنا استعملنا كلمة لا فيل لو كونتونون باش نعبرو على السكان. دونك سي اون ميتونيمي. هنا باش يبان لينا الفرق ما بين لا ميتونيمي ولا سينيكدوك. لا ميتونيمي قلنا كاين فيها لو كونتوني ولو كونتونون، فيها الإناء اللي على برا والمحتوى ديالو. السينيكدوك فيها فكرة الكل والجزء. كنستعمل الكل باش نعبر على الجزء، أو الجزء باش نعبر على الكل. مثلا لو ماروك شامبيون دافريك دو فوتبول. المغرب بطل إفريقيا في كرة القدم. ماشي المغرب كامل، الفريق الوطني المغربي. إذا هنا استعملت لو ماروك لو تو باش نعبر على لا بارتي اللي هي ليكيب ناسيونال دو ماروك. دونك دائما في السينيكدوك كاينه فكره الجزء والكل، كنعوض الجزء بالكل او الكل بالجزء. نشوفوا امثله. وباش ما ننساش واحد المساله مهمه، ان لا سينيكدوك هي حاله خاصه من لا ميتونيمي. دونك السينيكدوك راه حتى هي سي اون ميتونيمي، حاله خاصه منها. J'attendais un moment avant de voir surgir de la foule les deux حيك. تسنيت واحد اللحظه قبل ما يظهروا ليا من وسط التجمع ديال الناس لي دو حيك. بانوا ليا لي دو حيك، بانوا لي المرأتين، ماشي لي دو حيك. هنا عبرنا على المرأتين اللي هما لو تو، اللي هما الكل، عبرنا عليهم بلي دو حيك، عبرنا عليهم بالحيك اللي هو بارتي، اللي هو جزء. مثال آخر. une figure insignifiante et nulle prit la parole. وجه غير معبر خدا الكلمة. واش الوجه اللي خدا الكلمة؟ لا، هو شخص خدا الكلمة، رجل خدا الكلمة. إذا عبرنا على الكل اللي هو الرجل، عبرنا عليه بجزء اللي هو الوجه. دونك سي اون سينيكدوك. نمشيو الآن لي فيغور دوبوزيسيون اللي هما التعابير ديال التعارض. نبداو بلونتيتيز. لونتيتيز هما جوج ديال العبارات اللي كيضموا كلمات متضادين. سوسي اون ري، سولا اون بلور. هادو كيضحكوا وهادو تيبكي. دونك شكون هما الكلمات؟ كي سون لي مو اوبوزي هنايا في هاد لي دو فراز؟ ري، بلور. هادو تيضحكوا وهادو تيبكي. دونك سي اون انتيتي. Tu as choisi la vie et moi la mort. انتي اختاريتي الحياة وانا اختاريت الموت. اذا جوج كلمات، جملة أولى فيها لا في، جملة ثانية فيها لا مور. دونك سي اون انتيتيز. دائما في لونتيتيز. autrefois j'étais libre maintenant je suis captif. هنا كتلاحظوا على انه كاين كلمة autrefois و maintenant، كلمات متضادين، جوج الجمل اللي هما مختلفين. دونك autrefois maintenant جوج الكلمات متضادين، و libre captif اللي بالازرق حتى هما متضادين. دونك سي اون انتيتيز.
نمشيو للوكسيمور. الفرق ما بين لونتيتيز واللوكسيمور هو لونتيتيز كتكون كلمات متباعدين، كيكونوا جوج عبارات مختلفين او ثلاثه او اربعه وفيهم كلمات متضادين. لوكسيمور تيكونوا متقاربين حدا بعضياتهم. دي نوي بلانش، ليالي بيضاء. دونك دي نوي بلانش سي اون اوكسيمور كي لافي باسي ا جيميا اللي كان مضاتها او اللي كانت مضاتها يعني كتألم وكتأن. دونك دي نوي بلانش، نوي بلانش سي اون اوكسيمور. Sans toi, le soleil deviendra froid. بلا بيك الشمس تصبح باردة. دونك soleil مع froid جوج الكلمات اللي ما منسجمينش مع بعضياتهم. دونك soleil كتكون حارة، هنايا دايرين froid. دونك سي اون اوكسيمور. et Polynice, les deux frères ennemis. الإخوة الأعداء. frères ennemis. Étiocle Polynice كانوا جوج الإخوة أعداء qui se sont entretués pour la couronne. اللي قتلوا بعضياتهم من أجل التاج، من أجل العرش. دونك سي اون frères ennemis، جوج الكلمات متضادين. دونك سي اون اوكسيمور. دائما مع l'oxymore toute cette clameur qui n'est qu'une image et le vainqueur déjà vaincu. هذا الضجيج اللي ما هو إلا صورة، والمنتصر le vainqueur déjà vaincu، منتصر منهزم. دونك جوج الكلمات متضادين في نفس العبارة. seul au milieu de son silence، وحيد وسط الصمت ديال. دونك le vainqueur vaincu، جوج الكلمات متضادين مستعملين في نفس العبارة. دونك c'est une cet atroce éloge m'a donné du courage. مدح بشع. مدح كتعني كلمة زوينة ملي كيمدحك شي واحد، لكن اتروس بشع. ما دوني دو كوراج، عطاني الشجاعة. دونك جوج الكلمات اللي ما منسجمينش مع بعضياتهم جاو حدا بعضياتهم. دونك سي اون اوكسيمور. ce bruit sourd de cris que j'entends. هذا الضجيج قليل الصوت او اللي ما عندوش الصوت. ضجيج ما عندوش الصوت. دونك شفتوا جوج ديال الكلمات اللي حدا بعضياتهم وكيعطيو معنيان متضادين. دونك سي اون اوكسيمور. الان لونتيفراز. دونك لونتيفراز هي ان اللي كيتكلم او اللي كيدير التعبير كيقول عكس داكشي اللي بغا يقول. كيستعمل عبارات اللي باغي يقول بهم العكس. il nous conseillère de monter sur la terrasse charmer les oreilles des voisins. اذا كتذكروا على انهم بداو كيغنيو في الدار وداروا صداع الجيران ونصحوا النساء ديال البيت، قالوا لهم طلعوا الفوق شارمي، طلعوا تمتعوا. نو، ما قالوش لهم طلعوا تمتعوا الاذان ديال الجيران، زعما طلعوا تصدعوا الجيران وحدين اخرين. اذا عوض ما تستعملوا كلمه تصدعوا تستعملوا كلمه تمتعوا. دونك بغاو يقول لهم زعما سيروا شارمي لي زوغير، على العكس ديال لو فيرب اللي بغاو يستعملوا هنايا. دونك سي اون اونتي فراز. هنا جمله كانت استعملتها لا نوريس مع أنتيغون في بدايه لا بياس دو تياتر، فاش قالت لها سي دو جولي سي دو بروبر، زوين هادشي اللي درتي. هادي عباره كيستعملوها الوالدين دائما. واش ملي كتقول لها هادشي اللي درتي زوين، واش معنى انها كتقول لها درتي داكشي زوين؟ لا، راه كتقصد به العكس ديال الجمله. سي دو جولي سي دو بروبر معناه انها راه بغات تقول العكس، ماشي هذه الفكره اللي بغات تقول العكس ديالها. اذا وصلنا لنهايه هاد السلسله هذه. نتمنى نكون توفقت في في توضيح مجموعه من المعطيات المتعلقه بلي فيغور دو ستيل. كنبقى الاشاره ديالكم من اجل الاجابه على جميع الملاحظات ديالكم والتعاليق ديالكم. دونك في انتظار الدرس المقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.